السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم قناة سمع اش كاين. هند التازي بزاف كتتألم على الحالة ديال الاخ ديالها، وكل يعني ساعة كتنزل دعاء وكتطلب من الناس انهم يدعيو مع الاخ ديالها بالشفاء. نزلت واحد ال post على الصفحة ديالها وكتقول بان الحالة ديال الاخ ديالها حرجة بزاف بزاف، وان l'IRM فعلا ان القلب ديالو فقط 10% اللي مازال خدامة، وان الجزء الاخر لا يعمل، وانه ميت رسميا ولا امل في استرجاعه باي طريقة وحتى بالادوية. وبدا الكبدة والكلية ايضا كيتاثروا بهذا سبب هذا المشكل، وهو كيحتاج لزراعة القلب يعني في 48 ساعة القادمة لإنقاذه. لا حول ولا قوة إلا بالله. عمرني كنت كنتخيل أنه في يوم من الأيام غادي نكون كنقلب على القلب لزراعته لأحد من أقاربي. هادشي كنت كنشوفو غير في الأفلام والمسلسلات الأمريكية. ساعدونا بدعواتكم، الله ينزل ليه العفو، والله يدير ليه شي تاويل وشي مخرج من عنده. شي حاجة صعيبة صعيبة انك تشوف واحد الانسان اللي قدامك ويكون عزيز وغالي عليك وانت ما قادر دير ليه حتى شي حاجة. الله يشافيه ويشافي جميع مرضى المسلمين.